أهلا وسهلا فيكم عن جديد. اليوم رح نحضر سوا وصفة صحية وسريعة ولذيذة بنفس الوقت، دجاج بالفطر وبروكلي بطعم كتير طيب بمكونات بسيطة. عندي هون 650 جرام دجاج أنا مقطعته بشكل طولي. لتتبيلة الدجاج بدي نص كوب صويا صوص. بعرف هالمكون ما متوفر بكل بيت، بس للأسف هاي الأكلة ما بتجي طعمتها إلا بالصويا صوص وما في بديل إلها. وهلأ بدي أضيف البهارات. عندي معلقة صغيرة من كل نوع، فلفل أسود وملح وبودرة ثوم وبابريكا وزنجبيل مطحون، وبدي أحط لهم معلقة كبيرة الخل الأبيض. بحركهم كتير منيح مع بعض. وهون أنا ما كترت ملح لأنه الصويا صوص فيه ملح، وأنتو حسب الرغبة. هلأ بدي أضيف التبلة على الدجاج، طبعا مو كل التبلة، بدي أضيف نصها والنص التاني بدي أضيفه على الخضار. هلأ بحركهم منيح مع بعض، بحرك الدجاج كتير منيح بالتبلة، وبدي خليهم منقوعين بالتبلة مدة ساعتين، أو إذا بتحبوا تخلوهم أكتر ما في أي مشكلة. طبعا الدجاج كل ما نقعناه بالتبلة أكتر كل ما بتطلع طعمته أطيب، وإذا ما في وقت دغري بنطبخه كمان ما في مشكلة. بمقلاية حامية على النار، على نار عالية، ضفت معلقة كبيرة زبدة ومعلقة كبيرة زيت الزيتون. طبعا بحط الدجاج ما بحركه أبدا ولا بغطيه. وهيك بعد ما استوى عنا الدجاج، شايفين بس يتغير معنا لونه بنقلبه على الجهة التانية. طبعا الدجاج ما بيتغطى ولا بيتحرك كتير لأنه بيطلع معنا ناشف. وهيك بعد ما استوى الدجاج بدي شيله، وبنفس المقلاية بدي أضيف معلقة زبدة، معلقة زبدة كبيرة، وبدي أحط فوق الفطر. طبعا فطر fresh، فيكم تستخدموا المعلب. بكون أنا هون ماسحته للفطر، ماني مغسلته لأنه الفطر ما بيتغسل، بمسحه بمنديل مبلول. وهيك بقلبهم شوي، وبعدها بدي أضيف البروكلي. طبعا أنا هون حطيت راس بروكلي، فيكم أنتو تحطوا أكتر فيكم تقللوا. بحركهم شوي مع بعض، وبعدها بدي أضيف التبلة اللي بقيت معنا من الدجاج. بحركهم شي 5 دقايق وبيكون صار الخضرة جاهزة معنا. طبعا البروكلي ما بده كتير وقت على النار، دغري بيستوي. شايفين هيك بعد ما استوى بعد 10 دقايق. وهلأ بدي أضيف الدجاج. بكون أنا منوصل النار هون، نار وسط. بحركهم شوي مع بعض وبتكون أكلتنا صارت جاهزة. واختياري إذا بتحبوا تحطوا لها معلقة سمسم، أنا حطيت لها معلقة سمسم كبيرة، طبعا بتعطيها للأكلة طعمة كتير طيبة. وهي الشكل النهائي لوصفتنا اليوم. أنا قدمت حدا الرز الأبيض، وفينا نقدم مع كينوا أو النودلز، بتطلع كتير طيبة. بتمنى يعجبكم الفيديو، ولا تنسوا من الاشتراك والإعجاب بالقناة، وصحتين وألف هنا.